السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي اتم الصحة والعافية ان شاء الله، ومرحبا بكم في فيديو جديد. اول حاجة بغيت نقولها لكم في هذا الفيديو هي شكرا بزاف بزاف على تعاليقكم الزوينين واللي كيحفزوني اكثر، ويعني كيعاونوني الصراحة. يعني مني كنتلقى شي تعاليق، خصوصا بعض التعاليق صراحة محفزين، يعني كيخليوك يعني تستمر. صراحة شكرا بزاف على كاع التعاليق ديالكم، وكاع يعني اي حاجة ساهمتوا بها وعاونتوني بها في هذه القناة. صراحة كنشكركم بزاف بزاف، وكنتمنى يعني تستمروا في الدعم ديالي، ويعني ما تنسونيش من اي حاجة قدرتوا عليها. ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. كما شفتوا راه من العنوان يعني راه واضح. البارح صراحة كان عندنا واحد النهار مشارجي تماما، كنا دايرين الحمام، كنا شحال من حاجة. المهم الدنيا مرونة صراحة. والبارح كما قلت لكم درنا الحمام صافي، ما بقيتش قصت شي حاجة. خليته يعني صراحة حتى الليل. دخلت ليه باش نخرج هكا tranquille، زعما ما بقاش نضارب مع شي حاجة. عرفتوا الحمام لا دخلتي بالنهار يعني ضروري تخرجي، ضروري ديري شحال من حاجة اخرى. صراحة خلينا حتى الليل غير يعني عملنا بخاطرنا وكلشي وخرجنا تكينا، يعني ما بقينا درنا صراحة حتى حاجة من غير يعني العشاء بطبيعة الحال. ولكن العشاء يعني ماشي شي حاجة كثيرة، ما فيهاش دماره بزاف صراحة. احسن حاجة هي الحمام ديال الليل، بالنسبة للناس يعني اللي عندهم الحمام في الدار. اما شوية ديال الزنقة كيجي صعيب، ولكن بالنسبة للناس اللي عندهم في الدار صراحة راه الحمام ديال الليل احسن حاجة، خصوصا في هذا البرد. يعني الصيف ماشي مشكل وقت ما دخلتي يعني نفس الحاجة، ولكن بالنسبة لهذا البرد يعني كتخرجي وهذاك البرد وسميتو كتخرجي من الحمام صافي كتكاي، يعني صراحة احسن حاجة. ايوا صافي كما قلت لكم النهار ديال الحمام البارح والدنيا مرونة. عرفتوا راه النهار ديال الحمام اصلا كيكون مرون عادي، يعني داكشي كامل اللي كيتحط في الحمام والروينه ديالو، يعني ضروري نهار الحمام تيكون مرون. فصراحة واخا كنت يلاه يعني عايمه في الحمام وكلشي، نط ثاني عند الغبابر، ولكن يعني ما كاين ما يدار. صراحة كنت بغيت نحيدو عليا قبل ما ندخل الحمام، ولكن ما كانش عندي الوقت. داكشي علاش جلست حتى يعني درنا الحمام وكلشي وجمعنا الروينه مرة واحدة صافي. قلت من بعد ما كملت الدار لتحت يعني نط جمعت فراشي، فراش خويا، فراش والديا، شطبت الدار، سيقتها، ساليتها، المهم كاملة. الغدا حتى هو ردينا، كنا ردينا انا وامي صافي. طلعت مباشرة هنايا باش نجمع هكا السطح حتى هو. ويعني كما شفتوا في البداية ديال الفيديو راه جمعت حتى الحمام داكشي كامل، يعني اللي كيخليو لنا العواد والرماد وداكشي كامل جمعتو. سبقتو الصراحة هو الاول برا قبل ما سخن عليا الشمس. مولفه يعني في التصوير كنصور معاكم هنايا لداخل، عاد كنخرج على برا كنكمل، ولكن اليوم بديت لكم من على برا. جمعت حتى الحمام وكلشي وشطبتو، يعني باش ما يبقاش هداك الشيء تطاير لينا تما. عرفتو راه شمشت فيها المنطات وكلشي باش ما يبقاش تما، يعني هداك الشيء ديال الحمام يبقى يتطاير لينا على دوك المنطات، ولا لا كنا ناشرين الحوايج ولا سطا. عرفتو راه كيكون فيه البرد وكلشي، داكشي علاش جمعت هداك الشيء مزيان باش حتى الا نشرنا فيه شي حاجة ما يعني ما تغبرش لينا وما يبقاش هداك الشيء يطير عليها ديال الحمام، داك الرماد وداك الشيء كامل ديال العواد يطير لينا على دوك الحوايج. صافي جمعته هو اول حاجة، حيدته عليا ودخلت مباشرة لهاد الداخل. يعني هنايا ماشي مشكل وقت ما جمعته ما كتكون فيه لا شمس لا والو. هنايا كنت واحد الطبلة شايطه ليا لتحت، هي كاينه بلاصتها، غير انايا شوية ملي كنديرها في بلاصتها بحال كتشد ليا واحد l'espace كبير، فكتعصبني ما كتخلينيش نسيق بلاصتها على خاطر وداكشي علاش طلعتها هنايا للسطح، هنايا الفوق، حتى يكون شي واحد يعني يجيو الناس ولا شي حاجة عاد كنزلها، يعني كنحطها بلاصتها باش حتى الا جلسوا الناس في هذيك البلاصة يلقاو طبيله على شي ياكلوا ويشربوا داكشي. وحاليا انايا مخليها هنايا، انا ما خليتها هنايا حتى كنلقى يعني حالتها حاله. جمعت ليا فيها امي واحد العرام ديال الميكات، واحد العرام ديال الحوايج. واحد هذا واحد السخان كان خاسر لينا. المهم عرفتو ياك، شفتو على عينيكم شحال جبت منها. صافي خرجت هذاك الشيء كامل، نقيته وشطبت بلاصتها كما كتشوفوا، وسستها مزيان حتى هي كانت مغبره. صافي هنايا كنرد ليها غير داكشي اللي ضروري، لقيت يعني شي حاجة يعني ما غاديش تلاح، رديتها بلاصتها، جمعتها في هذيك الميكه ورديتها بلاصتها. صافي رديت هادو حتى هما، صافي رديت هذاك حتى هو بلاصتو، وهاد السطل حتى هو يعني فيه شي حاجة حتى هو رديتو تما. المهم سست هذاك الشيء كامل، هذيك الروينه كاملة اللي كانت في هذيك الطابله. صافي جيت نسوس هذا حتى هو، الصراحة تيكون مغبر بزاف، واخا ما تيبانش لكم في الكاميرا راه كان عامر بالغبره، غير هو ما كيبانش في الكاميرا بزاف. صافي هنايا كنرد هاد الزيتون بلاصتو، حيت كل مرة كتبدل ليهم الماء وما كتردوش بلاصتو، يعني حيت كتبقى كتبدل ليهم الماء مرة مرة. صافي كتخليهم هي غير تما، انا ضروري يعني نردهم بلاصتهم باش تبان ليا شوية الدنيا، ما كنحملش حاجة منشورة هنايا حاجة هنايا حاجة هنايا، كيعجبني يعني تكون يعني البلاصة مقاده شوية، ما يكونش داك التشتات كامل. صافي هنايا بديت كنرد هادشي حتى هو، ما عرفتش صراحة امتى صبنا اخر مرة، وبقى هادشي كامل كي دخلناه يعني صبنا فيهم وكلشي، بقى هادشي كامل هنايا كما قلت لكم ما ساليتوش قبل. اليوم عاد لقيت شوية هكا الوقت ويعني ساليت باش نطلع نجمعو. كما قلت لكم البارح درنا الحمام، النهار كان مرون ما ساليتش ليه حتى اليوم عاد ساليت. صافي هنايا كنت جمعتو اخيرا كلشي، يعني برا نتوما هنايا جمعتو، الداخل حتى هو كنت ساليتو غير ما صورتوش معاكم، شطبتو كلشي غير ما صورتش معاكم. صافي هنايا كما كتشوفوا السطح ولا نقي وغزال صراحة، غير ديال تجلسي فيه. ايوا كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يعجبكم وتتفاعلوا معاه، وبسلامه عليكم.